قررت اروح الدكان واخذ غربور معي. اتمنى انه ما يهرب واندم. هاي اول مشوار بطلع معي. المهم اشترينا وهاي غربور لسه ساكت فيه وما سوى اي شي بخوف. وانا قرر انط بعرفش ليش. وتعال. اوكي رجعنا عكت فيه. وهينا بطريقنا الى المنزل. ترى هو لو انه مش مبلول كان اختفى، بس معلش. هون قربنا نوصل ولسه هو ما نشف. نعمل تست لسه بهبني. اوكي صح الحارة. وهون بعد ما اشترينا وروحنا على البيت وغربور ما هرب والامور كلها تمام. فولو عشان تشوف غربور.